تخيل كده تصحى تلاقي حياتك كلها اتقلبت أو نظرتك للعالم كله اختلفت، بس لأنك واجهت نفسك بحاجة كنت دايما بتتهرب منها، أو لإدراكك لحاجة بسيطة جدا. الحاجة اللي واجهت نفسك بيها هي إنك بقيت صادق مع نفسك، بتواجه الحقيقة مهما كانت مرة. الحاجة اللي أدركتها هي إن الحل والعلاج مش دايما في إنك تكون منتصر، لكن الحل والعلاج في إنك تهدى، في إنك تسلم، في إنك تنكسر لربنا سبحانه وتعالى، لأن الانكسار لربنا سبحانه وتعالى هو قمة القوة والعزة. في إنك تنهزم قدام نفسك فتخرج أقوى للكل، لأن هو ده بداية طريق السلام. خطوة كبيرة جدا في الطريق ده، مش مجرد حاجة بسيطة، لأنك ساعتها بتدرك إن مش مهم تكسب الناس، لكن الأهم إنك ما تخسرش نفسك. مش مهم خالص إنهم يفهموك، ولكن الأهم إنك ما تبررش الخطأ علشان ما يكبرش جواك، علشان ما تستصيغش الخطأ ده وبعد كده ترجع تعاني منه تاني لما يتطبق عليك. الصدق مع النفس ده ممكن ناس كتير جدا يتكلموا عليه على إنه حاجة بسيطة، ولكن الحقيقة لحظة صدق مع النفس أصعب من 1000 مواجهة مع أي حد تاني، بل حتى أصعب من كل المواجهات معهم كلهم مجتمعين، لأنك ساعتها بتداوي الجروح اللي كنت دايما بتنكر وجودها، بتسمع الصوت اللي كنت دايما بتكتمه. المواجهة مع النفس حقيقة مرة، لكن دايما بقدر مرارتها بتطهرك، بقدر مرارتها بتحررك. والحاجة الوحيدة اللي ممكن تثبت لك ده إنك تجرب بنفسك، فياريت تجرب بنفسك. سلام.